اللهم إن أبي قد أحسن إلي منذ يوم ولادتي حتى يوم فراقي، اللهم بحق هذا الإحسان ارحمه واغفر ليه وادخل الجنة بلا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. نتمنى ان شاء الله عمره مقبولة والله يرحم الجميع. وهاد العمرة الاب ديالي الله يقدرني ندير كل شيء ان شاء الله، والله يرحم الجميع. وكنبغيو نشاركوكم اي حاجة، والحمد لله والشكر لله. الحمد لله الخوت، حنا دابا حيدنا الصنادل ديالنا. دابا غادي ندور لكم الكاميرا وتشوفوا عامرة عامرة، ما غاديش نقدروا نصوروا. غادي نشارك معكم شي حوايج ومن بعد نكملوا ان شاء الله. بسم الله. لا لا، ما حادخل، ما حادخل، برا برا، ما حادخل. ندخل، ليش ما ندخل؟ كل المرة الماضية دخلنا تفعصوا. ما هي مشكلة، ندخل ندخل ندخل. شي مرة بعملها عمرنا. لا لا لا، ندخل انا. شوفي. نعم. جميلة، شي مرة بيجي بيعمل انا وياك عمرنا لحالي، راسي وراسي. راسي في راسك، ماشي. ندخل لجوا. ندخل لجوا، نعم. ماشي. لو الزحمة، انا بحب الزحمة، والحمد لله ربي قدرنا يا رب، يا رب تقدرنا. نعم. الصورة. الله يحفظكم كاملين الخوت، وكل من طلب مني شي دعاء، دعاء لكم كاملين اخوتي، كل من وصاني واستوصاني. الله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم، واللي في امنيته شي حاجة الله يعمر ربي يحققها ليه، والله يشافي كل من هو مريض سرطان، الله يشافيه ويشافي جميع الامة الاسلامية يا ربي. دابا غادي ندير ان شاء الله العمرة الاب ديالي محمد بن صالح، غادي ندير له العمرة ديالو، الله يرحمه ووليه برحمته ويرحم جميع الاموات يا رب. بسم الله توكلنا على الله، بسم الله توكلنا على الله. انا مسكاك يا اماني. تمام. مسكاك يا حبيبتي. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. انا ماسكه الاخت اماني، تحية لناس سوريا. انا ماسكه الاخت اماني. يلا بسم الله. يا اماني حيدعوا لك الناس في اليوتيوب. اصبري يا اماني، انا مسكاكي، اصبري. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. دابا تبارك الله وصلنا، هذا هو الشوط السادس ان شاء الله، تقريبا الشوط السادس. الحمد لله. ايوا حنا الزحام تبارك الله، العرق العياء، ولكن الحمد لله والشكر لله يا ربي. زحام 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 زحام، الحمد لله والشكر لا لله. لسه هلا لسه. كم يا اماني؟ هلا نحن عم نمشي بالخامس. هي الخامس، انا سحب السادس، الحمد لله. لا، لسه نحسب. الخامس. الحمد لله الحمد لله. اللهم صل. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك. السلام عليكم الخوت الخواتات. الاخوات. ها انتم شوفوا، هذا هو سوق الكعكيه. ها انتم، جيت انا والجارات باش ما نشدهمش. ها ياك نصورك؟ واه، ها هو، صبري، ما بغيتش انا نشدك، سبقتيني. هذا هو سوق الكعكيه، ندخلوا غادي نشاركوا معكم ان شاء الله. ها انتم، هذا هو سوق الكعكيه، جيت باش ندير لكم فيديو فيه حتى هو ان شاء الله. هادو الساعات كرتونة كتباع بالجمله، شفتوا اللي بغيتي في المحل، تبارك الله. شحال من ريال قال العالية هذه؟ 15 ريال، 15 ريال الكرتونه ولا شريناهم ناس. واش الكرتونه بلاتي؟ 115 الكرتونه و15 الوحده. 15 ريال وحده. 15 غيتا الوحده. ها انتم، عقيق ولا، المهم هاتي نوريكم ويديروا كما داروا صحاب كاع اللي في اليوتيوب. هادو الخواتم، هادوك خويتمات. نعم، راه الدباكيه. قولي شحال، سولي. هذه كرتونة كدير 50 ريال، 2500. هذه مثلا تديوها نتوما في ال chambre كاملين تقسموها. لا لا، كان على هذا. على هادو. 500 ولا 400. سولي سولي. شحال هذا؟ بس نوقف. هادو شاغيت، هادو زوينين البنيتات، تعالي على الحق، هادو زوينين. البنات. هادو زوينين، ما عرفت شحال من ريال دايرين. الا بغيتي تدي دي، هادو زوينين الليديات. نعطي مع الخواتم. هي هادي زوينين. هادي الخوت 20 ريال، هادي 20 ريال، يعني 10 ريال كتساوي 2400. اوه، ولكن راه 20 ريال هي 2400، وتقسموها زعما، فهمت؟ هادشي راه غالي والله، كاين الغلا، والله الا كاين الغلا، كاين الغلا الخوت. هذا العقيق، هادو المزارع الباروك، مزيرعات زوينين. الباروك وصافي. شوفوا كاين الغلا فيه والله يلا. هذاك عقيق. شحال داير؟ شحال داير؟ سولي سولي. شحال؟ قالت لك شحال؟ 20 ريال، 2400 رابحه هذه اخوتي، 2400. انا خدت بالواحد هذا 68 ريال مغربي الواحد. ايوا هي ياك. يخدم مع الواحد. انتم 12 حبه 25 ريال، ها 12 حبه 25 ريال حساب. هادو اخوتي كيديروا 10 ريال، هاد الخويتمات كيديروا 10 ريال. صراحة كون جبت معانا الكرسي. رابحه بغات تاخذ المجوهرات. هادو 5 ريال، هادو 5 ريال. شتي رابحه، رابحه نقول لك اش غتدي وتسمعي ليا، دي البنيات هادو. فين هم؟ هادو واعرين هادو. هاد الدريات. تيداروا في اليد. 500 الوحدة. ولا هو حتى 5 ريال، 300 ريال. ها؟ راه حدانا تما ب 10 ريال، ناقصين هنا 5 ريال. دي لها إيه كبنيتات. لا تيقريو. تيقرا، قولي استاذات. اي قال لك شاش كتختار ديال هاد الباب؟ ها وحده، ها وحده تقري، وحده باقا حتى هي تقري. نختار معاك زعما. عارفه انتم لا تختار. وياه. ماشي باش كتختار. هادو رهيفين. هكذا بقات لنا. حتى هادوك زوينين. ريدي. ولكن صغارين قلتي، دابا عاد فهمتك. واخا شوفي هادو رابحه، هادو زوينين عندك. وقول لي شحال بعدا دايرين، سولي. 5 ريال. ياك. اذا كان هادو كلهم ب5 دريال، هادو ب5 دريال. 3 ب5 ريال. 4 ب5 دريال. 4 ب5 ريال ياك. هادو 4 ب5 ريال. هادو. هذا واحد 5 ريال. واحد 5 ريال الحاجة. قلت لي ب5 دريال، حط زعترو. لا، ما تقوليش هكا. ما قلت لك انا دي لهم هادو، عشان العيالات راه زوينين لهم هادو. لا لا، غندير الدباز دابا، انت مشيت ضروري ندير الدباز. نشوفوا اللي ما شاف. نشوف ثاني هادو. شوف الخوت، ولاو الثمن ديالو. هذا شغل صراحة هادشي غير المنظر والباروك وصافي. المشكلة الغلا، ملي كيقولوا السوق ديال الكعكية رخيص، ما كاين لا رخا لا والو، كاين الغلا. ناديت وقلبي منكسر، يا رب العزة خذ بيدي، يا حي ويا قيوم، ومن ينجي المهموم من الشدد؟ الله الله الله. جد لي بالعفو وعافية وجميل الستر إلى الأبد، يسر أمري يا مقتدر، واجبر كسري وأزل شددي. الله الله الله. ضاقت بالأرض بما رحبت، وسوى ألطافك لم أجد. طهر يا رب بواطننا وظواهرنا من كل ردي. الله الله الله. هون سكرات الموت إذا أخرجت الروح من الجسد، يا مالك يوم الدين، ويا من عز وجل عن الولد. هون سكرات الموت إذا أخرجت الروح من الجسد، يا مالك يوم الدين، ويا من عز وجل عن الولد. الله الله الله. رب أعني من كل بلاء، من كرب الحال وهول غد، واصرف عني ما.